العكس، ولكن الكرة عادت للحارس سليمان عبيدات في الدور التمهيدي. أسعد الله أوقاتكم. أسعد الله أوقاتكم مشاهدينا الكرام بكل مكان. لقاء الفيصلي أمام حرثة بهذه الأوقات والزمان. مشاهدينا الكرام متابعينا بكل مكان. والصريح والحسين إربد والجزيرة والأهلي انتظار مباريات اليوم. الفيصلي أمام حرثة وبعان أمام اتحاد الرمثة. يا سادة الكرام فيصلاوية لقاءات السلطة للفيصلي، غير السرحان أمام صمة، والوحدات غير السرحان أمام صمة. مشاهدينا أمام دوغرة ويوم الجمعة كما نشاهد ومباريات اليوم كانت الأهلي العالية، الجزيرة، مسجد الحمام، والآن الفيصلي حرثة. وأقيمت بالأمس لقاء سما السرحان أمام نادي أم القطين وانتهت بهدف دون مقابل. وأيضا بنفس التوقيت لقاء اتحاد الرمثة أمام نادي معان. إلى يوسف، إلى عارف مجددا، يلعب الكرة العرضية هنا عارف، وخروج الحارس والكرة عدت. تسديدة نموذجية أوفر بمنتهى الجمال، لمست يد الحارس سليمان عبيدات، وبالتالي الحكم يشير إلى لكن ركنية للفيصلي. النادي الفيصلي. هذه هي أرضية استاد عمان الدولي أول الأهداف كما نشاهد. والآن على تنفيذ الركنية يوسف أبو جلبوش. ملعوبة قصيرة تعود إلى يوسف، إلى إحسان، يلعب الكرة العرضية إحسان، وهنا رأسية مهند خير الله. كيف ضاعت بكرة عرضية نموذجية كانت من مهند خير الله، لكن عدت لخارج أرضية الميدان وذهبت بعيدة. أخطر الفرص لمصلحة النادي الفيصلي. كرة لحرثة الآن. نخشى اليوم مكر حرثة بعد الأخطاء التي وقع بها مدرب النادي الفيصلي غازي الغرافيري، لكن كرة جماعية ضربها رأس مش كما يجب من مهند خير الله. على كل حال فيصلاوية بمنتهى الجمال للفيصلي الزعيم. مشاهدينا الكرام متابعينا بكل مكان، نعم فيصلاوية للفيصلي. الإحسان تناقلات ما بين عبيد السماغنة وحسام حداد. الآن عند عارف الحاج، الكرة بمنتهى الجمال، يا سلام، تسديدة لكن طائشية من عبيد أحمد السماغنة لخارج أرضية الميدان. الفيصلي الزعيم، الفيصل التاريخ والهوية والزمان والماضي والحاضر والمستقبل للكرة الأردنية. تاريخ الكرة الأردنية الفيصلي، اسأل الكرة الأردنية عن تاريخها. الفيصلي سوى بخروج اللاعبين المنتخبات الوطنية الأردنية ورفض اللاعبين بالمنتخبات الوطنية، لكن حارثة الطامح بمباراة الليلة يبحث عن الطموح. أحمد أبو شعيرة، يا سلام، الفيصلي يعزف من سيمفونية كروية الآن بكرة جماعية. أوه تفلت من حارس حرثة يلعب بالنار، ممكن يستغلها الفيصلي، لكن دفاعات حرثة باللحظة الأخيرة والأمتار الأخيرة. تعود فيصلاوية للفيصلي. الفيصلي يسيطر ويستحوذ على المباراة استحواذ مطلق، وهجوم بلا هوادة وكرات بلا هوادة من كل صوب ومكان، وخطورة زاغية وهجمات زاغية وخطورة من كل صوب ومكان وكرات زاغية على مرمى نادي حرثة. الحرثاوي حتى الآن يصمد أمام الفيصلي التمركز الصحيح، ويجبر الفيصلي على الاستحواذ السلبي.
قوية يا حتى الآن حسان. الفيصلي مستحوذ لكن استحواذ وتعود سلبي. التماس. لا ماء لا لون لا رائحة حمزة. للفيصلي. الفيصلي ليس بأداه المعتاد. يفعل شيء يا الآن. الخراغيري لن نخشى تكون المفاجأة الآن. من مباراة الليلة. كل التوفيق لممثل الوطن هنا في الاستحقاق الآسيوي في دوري نعم عبر أبطال هذا آسيا. القسط على المواجهة اليوتيوب هذا القادمة التسجيل عبر ومن المنوعات يوسف رفيق الرياضية منتخب تكمل. الجزائر أوهو والأهداف. أوهو كرة جول أول نموذجية لمصلحة تكتيكية يا النادي سلام. الفيصلي. باص عارف طويل الحاج هنا تسديدة بينية غير قوية. وحيدا عادية كان أمام الحارس وينجح ويعلن مرسومة التقدم بانتشار صحيح لمصلحة بتناقلات ما الفيصلي. بين هدف لاعبين مفتتح الفيصلي. الثاني شوف والعشرين. شوف تمريرة وذهب مسلم. بسهولة وعارف دفاعات الحاج حقسة. راقب هنا. هذا الفراغ شاهد ودفاعات يوسف حقسة أبو دفع ثمنه جنبوش. غالي. سوء وهنا عارف التمركز ليس أمام صراحة بشكل الفيصلي. جميل. الفيصلي لا يعطي يضيع التقدم ذلك لمصلحة ويبحث الفيصلي. عن ذلك. تمريرة يوسف فأتى أبو بذلك جنبوش. عارف الحاج قال له بأول أهداف. الأهداف حيث واحتفل يعرف بأول الأهداف أن عارف. السادة المشاهدين متابعين هذه المباراة يسجل عبر قناة الهدف الأردن الأول الرياضية لمصلحة الفيصلي ومنوعات الرياضية في الدقيقة مشاهدينا الثانية على والعشرين. أول الأهداف عبر وعارف عارف الحاج الحاج. تبقى بالتأكيد الخطورة متابع الفيصلاوية الآن. يا سادة يا خطورة كرام الهدف فيصلاوية مقارنة مع الأداء والفرص تناقلات الكثيرة التي وكرات سنحت للفيصلي. هنا عرضية الكرة الثانية يا إحسان أوفر. وخروج حارس حارس اللاعب الثاني. ابتدائي ناشئ يلعب بالنار الأمانة غير عادي ولا الأسلوب بين مبالي. الفريقين الذي يلعب في دوري الدرجة دفاعات الثانية سوء تمركز يتأهل وتقدم منافسات 3 في ياردات دوري من أبطال لاعب كلفت حارسه أول العالم. الأهداف. والفيصلي لا يكذب خبر طبعا بكل تأكيد. تحية لنادي حمزة لكن عارف سالم الحاج الذي العجلين قدمه في بطولة كان الكأس. أن يضيع خبرة الأيام والسنين ويلعب أبدا. بالنار ويهدي حارس هدف التعادل لكن اليوم لو يواجه كان لاعب نادي حارس سريع الفيصلي. شوي. هذا هو وبالتالي الفارق في إترست المستوى واضح النادي تماما. الفيصلي نتكلم عن حاظت نادي بمباراة حمزة الليلة. لم وأكيد على يصل الإطلاق الإسترست حتى لم نشاهد الإتراس مهدي خليل أبدا الإتراس يلمس الكرة طيلة حاظت 5 بجميع دقائق المباريات الماضية. كرة حتى جميلة هنا المباريات اللي ما بيها وبين يلعب الكرة الجمهور. العرضية يا ورأسية من سلام. محمد العكش. يا اللاعب محمد العكش ولكن انتشار تأتي صحيح أمام للاعبين الحارس. الفيصلي وتمركز سماح صحيح. بالانكسار متبقية على انتهاء استغلها يا الغراغيري أن تكون هذه مباراة الشوط إعدادية الأول. لمباراة الشارقة الإماراتي بدوري أبطال آسيا يوم 2 من كانون الأول تشرين سننتهي المنتهية إلى 2023 دور هناك بملعب 16 في بطولة الشارقة. كأس يا الوطن. سلام. حارثة يظهر بأول الكرات الجميلة التي وفيها اللياقة البدنية وبها الجوف السرعة والإتقان. لكن خبرة حسان حداد 21 لقب. يسقط لاعب حارثة مشاهدين لاعب حارثة مشاهدين الكرام. الجزيرة وبعد ذلك شباب الأردن والرمل. الفيصلي يلعب بكل جدية والأهلي وذات وبالتشكيلة الأساسية بحثا عن 3 نقاط وتكون بوابة إعدادية لمباراة الشارقة الإماراتي بدوري أبطال آسيا. كرة لحارثة. حارثة تعود للفيصلي هنا في الاستلام. أو لحارثة مشاهدينا. عيد الطيبة يستلم الكرة حارثاوية. هل حارثة يحرث الميدان على الفيصلي ويحقق المفاجأة بعمان الدولي أم خبرة الفيصلي تتكلم بكونتراتاك بفرملة سريعة وافتكاك للكرة جميل. لكن أبو شعيرة كان أناني. كان لديك لاعبين بالجهتين اليسرى الميمنة واليمنى. كان بإمكانك أن تحول لهم وترسم كرة جماعية تكتيكية بمنتهى الجمال. جملة مكتملة 100% وتصل للشباك بتيكتاكا فيصلاوية وتضرب المرمى الحرثاوية بثاني الأهداف. يتقدم بنتيجة بهدف مقابل لا شيء. هدف أحرزه اللاعب عارف الحاج. تسديدة مثالية كانت بعد كأس الأردن وما أدراك ما كأس الأردن. مشاهدينا الكرام متابعين بكل مكان بطل النسخة الأخيرة الوحدات. ريات الغد السلط أمام العربي. غير السرحان أمام الصمة والوحدات أمام جرش. السلط والعربي وغير السرحان والصمة بنفس التوقيت في الساعة 5
في الساعة 7:30 مباراتين بنفس التوقيت. الوحدات يواجه جرش ونادي الجليل يواجه نادي دوغرة. ويوم الجمعة القادم 3 لقاءات ينتهي معها الدور 32. شباب الأردن أمام دير أبي سعيد في الساعة 5. غدا الوحدات أمام جرش، بنفس التوقيت في الساعة 7:30. وصمة أمام مغير السرحان بمباراة تاريخية لأبناء صمة إربد. الوحدة لواء صمة لاعب نادي حرف الذي الواقع. وهنا الكرة تعود فيصلوية. شمال لواء الوسطية لمنطقة غرب إربد. هنا دكة البدلاء عند الفيصلي. شاهدنا الكامرجي. لواء صمة القريب من لواء الوسطية ولواء الطيبة، وأيضا لواء وصمة واقعة من أعتقد من لواء الطيبة. نعم، بلدة صمة العزيزة. لم يقدم نفسه كمحترف للفيصلي. والجليل أمام دوقرة أيضا. دوقرة من بلدة من بلدان محافظة إربد أيضا. والمشاركة التاريخية الأولى ديربي إربد بكرة بكأس الأردن. دوقرة والجليل. أحمد وبالتالي تعود ركلة مرمى عند الحارس سليمان. دوقرة نعم. غياب أمين الشرايني. شكوا الباب. أبرز الأسماء التي لم تحضر اليوم. نعود لمواجهة الفيصلي وحرثة. مشاهدينا الكرام متابعين بكل مكان، إصابة خفيفة تعرض لها هنا يا سادة يا كرام لحرثة. حاضرا. حرثة يحاول مجاراة الفيصلي يفرض أسلوبه على اللقاء، لكن غير قادرا إطلاقا. المرتقبة. كرة فيصلاوية، كرة فيصلاوية بمنتهى الجمال. أي إعداد واستعداد لمواجهة الشارقة الإماراتي. يا أيها الفيصلي الزعيم، زعيم الكرة الأردنية وزعيم ومشرف الأردن بالبطولات العربية والآسيوية. نتمنى لك مشاركة مشرفة بدوري الأبطال الآسيوي، ولما لا تكون زعيما لدوري أبطال آسيا هذا العام. الآن محتدمة بخط الوسط، صراع حميم بخط الوسط ما بين لاعبين حرثة والفيصلي، لكن لاعبين الفيصلي يتفوقوا بخبرتهما ويوصلان بالكرة ويسيطران على الكرة ويلعبان الكرة بتناقلات وباص طويل، لكن اصطادها سليمان عبيدات حارس نادي حرثة. مشاهدينا الكرام، حرثة إيقاف اللعب من قبل الحكم محمد سلامات. بني هاني. نتمنى عودة ميمونة للاعب حرثة وإيقاف المباراة من الحكم محمد بني هاني. متبقي ربع ساعة على انتهاء الوقت الأصلي من أحداث هذا اللقاء. جماهير الفيصل القليلة بجانب الأترس تطمن على الفريق وعلى إعدادات الفريق وانتشار الفريق وحضور الفريق التكتيكي قبل مواجهة الشارقة الإماراتي، وقبل السفر إلى مدينة الشارقة الإماراتية إلى إمارة الشارقة الإماراتية يوم السبت المقبل. السفر راح يكون والمباراة الاثنين المقبل 2 من تشرين الأول كانون 2023. من الجماهير الموجودة والحاضرة. سلامات لاعب نادي حرثة المصاب، وهنا تعود الكرة عند الحارس سليمان عبيدات. هذا هو جمهور الفيصلي، هذا هو الأتراست، هذا هو جمهور الفيصلي، كبار نساء شيوخ أطفال شيبانا وشيبة يأتون من كل مدينة من أجل حب الفيصل كاوينا وساري بعروق دمنا التي يضخ على شريان التاجي بالقلب، فهو الفيصلي. يا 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 بكرة جماعية بنقلات فيصلاوية، تسديد بوم. يا جمال جمهور الفيصلي، يا جمال جمهور الفيصلي بالمدرجات، يهتف وينادي الأتراست بأغاني وطرب الزعيم وأهازيج الزعيم، استعدادا وتأهبا للأتراست أيضا لمواجهة الشارقة الإماراتي بدوري أبطال آسيا.
الحارس مهدي خليل. كانت كرة تسديدة بوم قبيل لحظات، لكن سليمان عبيدات حاضر حارس حارسة. ركنية للفيصلي، ركنية يا سلام، يهو أفضل ركنيات الفيصلي أشاهدها منذ زمن، تسليك وتواصل بمنتهى الجمال، لكن باللحظات الأخيرة دفاعات حارسة تذود عن شباكها ومرماها. مشاهدينا مرماها مشاهدينا الكرام. نعم كرة يا سلام، تناقلات ما بين سالم العجلين ونزار الرشدان وأنس بن ياسين، والفيصلي يعزف أجمل الألحان يا أحمد أبا شعيرة. بكل تأكيد مشاهدينا الكرام متابعينا بكل مكان، حياكم الله عبر منوعات الرياضية على اليوتيوب وصفحة وقناة المعلق الرياضي محمود علي الوديان على اليوتيوب، المعلق محمود الوديان، المعلق الرياضي محمود الوديان. نعم هيك اسمها على اليوتيوب القناة الجديدة، وأيضا لنا قناة منوعات الرياضية على اليوتيوب. نعود من جديد. فيصلاوية، سيطرة فيصلاوية ذارية، وكرات فيصلاوية ذارية، واستحواذ فيصلاوي مطلق، لكن في مشكلة بالتنظيم الهجومي رغم تسجيل الهدف للفيصل الزعيم. علينا إيضاع النقاط على الحروف قبل مواجهة الشارقة الإماراتي الملحمية بدوري أبطال آسيا يوم 12/2023. نعم هناك بإمارة الشارقة بدولة الإمارات العربية المتحدة، الإمارات السبع. إلى أحمد يعود سالم، تقدم من يوسف أبو تناقلات ما بين لاعبين الفيصلي من أحمد أبو شعير على سالم العجالين، لكن تصل إلى سليمان عبيدات. أكثر لاعبين نادي حرثة تواجدا وذكورا في اسمه في مجريات المباراة، نجم حرثة الأول بكل تأكيد بالشوط الأول حتى الآن من مواجهة الفيصلي وحرثة بكأس الأردن دورة 32 من هذا الكأس بكل تأكيد. نعم نادي حرثة هنا احتكاك بين كابتن الفريق عبد الرحمن عبيدات مع اللاعب إصابة. أنا أعتقد حرثة هذا النادي من مدينة إربد، ومن وجهة نظري من لواء الكورة يا لواء بني عبيد، لأنه أكثر اللاعبين بعيلة عبيدات، ليث عبيدات وسليمان عبيدات، عائلة عبيدات المواهب الكروية مجتمعة بنادي حرثة الرياضية الكروي. كل التوفيق لنادي حرثة بالمستقبل. ياها فرحة الطفلة الصغيرة يا مجملها ومحلاها بمدرجات استاد عمان، نتمنى تتحول فرحتها لمدرجات الشارقة يوم 12/2023 في دوري الأبطال. مصلحة نادي حرثة. الصبارة خلف الكرة عبود، نوبة طويلة من عبود للأمام، كرة طويلة حرثاوية الآن مقطوعة فيصلاوية من الدفاعات، لكن تعود حرثاوية. حرثة شيئا يمسك خط الوسط الآن. حرثة يحاول للانتشار الصحيح ويحاول اللعب بتناقلات أمام الفيصلي، لكن برهبة من حرثة، قلت خبرة لاعبين حرثة، أكيد علو كعب لاعبين الفيصلي بالخبرة. يا سلام، كانت أن تكون البينية بمنتهى الجمال والباص الطويل، لكن دفاعات حرثة حاضرة بإغلاق محكم وانتشار صحيح. مشاهدينا الكرام، من حسان حداد لأنس بن ياسين، أنس بن ياسين. يا سادة يا كرام متابعين بكل مكان، تناقلات فيصلاوية
للفيصلية الآن مشاهدينا الكرام متابعينا بكل مكان. نعم للفيصلي للزعيم الآن، يلا يا شباب. نعم مقطوعة لحقثة، حقثة يبدع ويبالي ولا يبالي بدفاعاته أمام الفيصلي، ولا يكل ولا يمل. فيصلوية من أجمل إعداد لمواجهة الشرق الإماراتي لشروق شمسكم هناك بإمارة الشارقة الإماراتية بإذن الله. نعم يوم 12/2 كانون الأول تشرين 2023 هناك بملعب الشارقة بدولة الإمارات العربية المتحدة بالإمارات السبع، هناك بدوري أبطال آسيا الشامبيونز ليج 2023-2024. ماذا أعني بالإمارات السبع؟ الإمارات تنقسم إلى 7 إمارات، وإحنا من الأردن نسميها محافظات أو مدن. 7 إمارات تشكل بها دولة الإمارات العربية أو دولة الإمارات، وتسمى دولة الإمارات العربية المتحدة، ورئيسها الشيخ محمد بن زايد آل نهيان، ورئيسها الراحل منذ أشهر خليفة بن زايد. وزايد المؤسس لدولة الإمارات العربية المتحدة التي تأسست تأسست بعد اتحادها، بعد اتحاد الإمارات السبع بعام 1973 من القرن الماضي. ويسمى عندهم عيد الاستقلال ليس بعيد الاستقلال بل باليوم الوطني للبلاد، يعني اتحدت الإمارات السبع مع بعضها البعض، وإذا كانت الإمارات السبع قبيل ذلك مقسمة. أتى الشيخ زايد وضع الدستور ووضع كل شيء، ووضع لبنة الاتحاد الإماراتي، ووضع لبنة دولة الإمارات العربية، وسميت بدولة الإمارات العربية المتحدة بناء على ذلك. نعم. نعود للمملكة الأردنية الهاشمية ولكأس الأردن، مملكة العز والنشامة والأشاوس بقيادة أغلى الرجال الرياضي الأول الملك عبد الله الثاني بن الحسين. أدام عزك يا أبو حسين. نعود من جديد فيصلاوية، لكن الدفاعات الحقثاوية واضح حاضرة، يعني سيطرة من كل صوب ومكان لنادي الفيصلي، لكن دفاعات حقثة حاضرة ما أجبرت الفيصلي رغم تسجيل الهدف على الاستحواذ السلبي. للفيصلي الآن الجماهير القليلة تنادي وتناجي لعينيك حضرنا اليوم ولا أعيننا اجذب الانتصار، وطمنا على الفريق قبل السفر إلى الإمارات يا محمد العكش. نعم قبل السفر إلى دولة الإمارات العربية المتحدة للمشاركة بدوري أبطال آسيا الشامبيونز ليج 2023-2024 الجولة الثانية. تسديده يا سلام، مرسومة بالقثة والميزان. نعم أرضية نموذجية، كروس ركنية عالمية للفيصلي. يا سلام على الخارطة بالقلم على الخارطة الذهبية الأردنية ورسمت بالقلم والمسطرة الذهبيتين، وعلى رأس ذهبية يأتي محمد العكش بعد رأسية ذهبية ولمسة بمنتهى الجمال، بعد رأسية جميلة ذهبية، وكانت الرأسية تهيئة بالرأس بينية، وكانت لمسة بمنتهى الجمال من آخر لاعب فيصلاوي. أتى بثاني الأهداف ورسم أجمل الأماني للزعيم اليوم أمام حقثة بكأس الأردن 2023-2024. وأي إعداد واستعداد وطمأنينة، انتشار صحيح، تمركز صحيح، لياقة بدنية، حضور ذهني، جدية،
رغبة للفوز، رغبة للثلاث نقاط، جماعية، تناقلات، ولكن مقطوعة. باصات. مصعب إحجازي ما زالت للفيصلي، عارف إلى إحسان يعود بالخلف إلى عبيد السمارني. تناقلات ما بين لاعبين الفيصلي. سالم العجلين. نشاهد اوفرات، نشاهد كروسات، نشاهد اسيستات، اسيست. هذا هو الفيصلي بأقوى إعداد وأفضل إعداد وبجاهزية عالية لمواجهة الشارقة الإماراتي بدوري أبطال آسيا. على انتهاء الوقت الأصلي. مشكورين التلفزيون الأردني على تغطيتهما، كما مشكور الزميل عماد قطيش على التعليق. ركنية للفيصلي. مشاهدين منوعات رياضية، متابعين بكل مكان جميل، فيصلاوية. أنس بن ياسين بالدور الهجومي الآن وبالإسناد الهجومي، لكن طالت لخارج أرضية الميدان عند الحارس سليمان عبيدات. سليمان عبيدات. سليمان ينقل كرة، سالم الخطاطة يخسر الكرة لكن تعود. يا سلام، عبودي سمارة من جديد، مقطوعة من الزعبي إلى أحمد أبو شعيرة، يتلاعب بدفاعات حرسة لكن تعود فيصلاوية. وأكمل ما يلي، لكن تعود الكرة لسالم. تناقلات وتناغمات ما بين لاعبين الفيصلي، تسديدة بوم، تعدي سنتيمترات عن الحارس أو عن مرمى الحارس سليمان عبيدات. وتعود ركلة مرمى عند الحارس سليمان عبيدات. شوف تسديد المهدد، شوف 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 أي كرة يا ولدي. وكانت التسديدة من أنس بن ياسين، قلب الأسد الذهبي للدفاعات الأردنية وللنادي الفيصلي ولمنتخب النشامة على مر الأيام والسنين. بالسنين الماضية اللاعب الذي مثل العديد من الأندية المحلية والخارجية بالاحتراف الخارجي، ومثل المنتخب الوطني الأردني منتخب النشامة، وكان من التشكيلة المونديالية التي شاركت بكأس العالم للشباب في كندا 2007. هو وبهاء عبد الرحمن وعبد الله ديب ولؤي عمران وأحمد نوفل قيادة المدرب المصري. كان معاه مساعدين، مدرب عام عيسى الترك، ومساعد المدرب أحمد عبد القادر أبو إبراهيم آنذاك. نعم. بمجموعة لعبنا مع إسبانيا وخسرنا من إسبانيا بهدف دون مقابل هناك بكندا. تناقلات ما بين لاعبين الفيصلي وتناغمات، يعني زاغ الرشدان. الفيصلي يكتب أجمل الألحان جماعية وتناقلات لم أشاهدها منذ زمن للفيصلي، لكن تصل بكل سهولة للحارس المتمركز بشكل صحيح، الحارس الممتاز بالشوط الأول سليمان عبيدات. عبيدات مشاهدين الكرام، فيصلاوي.